فريق في حجم النادي الصفاقسي مطالب باش يكون معناها موجود في كوكب الطليعه، وهذا الهدف الاولاني نتاعنا بالنسبة لنا احنا باش نمشيو معناها للاخر في مسابقة الكاس. اليوم ما نجموا نتحدثوا على الشيء هذا الا ما تصير التدعيمات اللازمة اللي مطالبين معناها الفريق يقوم بها في الفترة هذه باش نجموا نعززوا الرصيد نتاعنا، لانه الرصيد اللي موجود حاليا معناها تنقصوا معناها برشا معناها اماكن اللي لازم نعزوهم، خاصة على مستوى الخبرة وعلى مستوى القيمة الفنية للفريق للاعبين، لانك تلعب في فريق كبير، الفرق الكبيرة لازم يكونوا عندهم لاعبين كبار. donc بالنسبة لنادي الصفاقسي اليوم الناس الكل تعرف شنو هو معناها الرهان وتعرف شنو هي المطالبين به، المطالبين باش نقوموا بانتدابات، مطالبين باش نعملوا انتدابات قايمة نصلحوا بها معناها au moins الشيء اللي صار معناها حتى لتوا، وان شاء الله ننجحوا في شيء. تعرف صعيب في الفترة هذه، الفترة الشتويه، لكن بقدره ربي قاعدين نخدموا الناس الكل باش نعملوا انتدابات قايمة تخلينا نرجعوا في سكة الانتصارات اول شيء، ومن بعد نلحق نوصلوا الاهداف نتاعنا اللي الفريق قادر نوصل لهم. il suffit معناها انه الناس الكل تحط اليد في اليد والناس الكل معناها تكون وراء الفريق هذا، فريق شاب ماهوش متعود بالمسابقات وبالرهانات الكبيرة هذه. زيد الحقيقة معناها الظروف اللي المحيطة الكل بالفريق واللي صار السنة الكل ما عاونش اللاعبيه هذوما باش يعطيهم افضل ما عندهم. ان شاء الله بقدره ربي مباراة غدوه باش تكون فرصة باهيه للملاعبيه، باش فما تغييرات في مباراة غدوه، ان شاء الله الملاعبيه باش يدخلوا جدد والمجموعة كاملة غدوه تعمل رده فعل باش معناها يرضيوا اول شيء معناها الجماهير نتاعهم ويدخلوا في سكة وفي cycle جديد يخلي الفريق معناها يسترجع اقل شيء معناها القيمة نتاعو.